نور، شلون تعرفت؟ عمي، ترى احنا ما متعرفين بالزيارة، وبفاضل العباس ما متعرفين بالزيارة، بس هذا فيلم من محمود علي والحسين، فيلم من محمود. ما متعرفين بالزيارة، وشهر واحد عرفني وحاكي اهلي واجا خطاب وعقاد. لا اله الا الله، بعد وحق الحسين وروح اخوي اللي ما عرف يذبحوني، والحسين وروح اخوي والموت اللي اخذه. ها، ترى والله مو بالزيارة، وروح اخوي مو بالزيارة، وانا ولا مرة بحياتي رايحة زيارة. والله.